زي ما احنا شايفين يا جماعه، المسمار ده مش عايز يتفك، مفتاح الانكيه زي ما احنا شايفين اهو مش عايز يتفك، المفتاح الراس لفت، المفاتيح مش عايزه ايه تفكه. نعمل ايه يا جماعه؟ لو احنا عندنا حاجه زي كده شنيور اهو، اهو يا جماعه عملنا كده، نحاول بقى نديله ايه شويه ماده مزيله للصدأ اهو كده يا جماعه. بسم الله نحط ايه، جيب واحد عاده اهو، بسم الله اهو يا جماعه اهو. شكرا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.